شلون تعرف اذا الشخص متصل الان على سناب؟ بالعلامة الخضراء. اذا دخلت على حسابه ولقيت فيه نقطة خضراء يعني متصل الان. لا، الكلام هذا غير صحيح. هذه يعني نشط الان، يعني الشخص دخل سناب وطلع، راح تبقى العلامة موجودة لمدة نص ساعة الى 40 دقيقة. يعني لا تظلمون احد، لا تدخل وتشوفها موجودة خضراء وتقول الشخص موجود وتكلمه ليش ما ترد علي. لا، 90% انه مو داخل السناب. هذه تبقى لمدة من 30 الى 40 دقيقة. شلون نشوفها بالاعدادات وشلون نسكرها او نفعلها؟ شوفوا وياي. طبعا اللي تحتاجه انك تدخل على سناب بالشكل هذا، بعدين تدخل على صورتك. من تدخل على صورتك راح تدخل صوب الاعدادات. طبعا شلون تلغي الميزة هذه؟ بعد ما تدخل على الاعدادات راح تنزل تحت عند عناصر التحكم في الخصوصية هذه، تشوفون راح تروح عند اللي هي مؤشر النشاط. يا جماعة اسمها مؤشر النشاط وليس متصل الآن، عشان توصل الفكرة عندكم. واقرأوا هني شنو مكتوب، يمكن الآخرين معرفة ما إذا كنت نشط من وقت قريب على السناب. يعني مو شرط إذا دخلت على سنابك ولقيتها نقطة خضراء يعني أنت متصل الآن، لا، أنت كنت داخل السناب وطلعت وتبقى العلامة الخضراء من 30 إلى 40 دقيقة. بالحالة هذه أنت لاغي الميزة، شغلتها أنت راح تبين عندك علامة خضراء، سكرتها راح تختفي العلامة الخضراء حتى لو دخلت سناب وطلعت.